55، صافي نبدا. الفيلم، هذا الفيلم 55، هذه ثالث مرة وانا تندوزو في مكناس وتنجي ندوي مع الناس، وكل مرة تيكون واحد الاستقبال كبير. جوج مرات كان في الكاميرا، واخا دوز جوج سيمانات في الكاميرا. وهاد الخطرة ملي عيطوا ليا وقالوا لي هدوز الفيلم، قلت لهم راه شافوه بزاف د المرات، ولكن ملي قالوا لي غادي يدوز في المهرجان ديال عيساوه، انا عشت في الزيتون حياتي كلها حتى شديت الباك ومشيت لفرنسا نقرا. donc 18 عام د حياتي الاولى كلها عشت في الزيتون هنا في مكناس، وتنقرا كنت في بول فاليري، وكانوا واحد الطائفة عيساويين كبار بزاف في الزيتون. donc عشت في واحد المرحلة ديال واحد الجذبه، واحد la transe، واحد الصوفية كبيرة. donc هادو حوايج ديتهم معايا، ودوزت troisième cycle في الدكتوراه ديالي ديال DEA. درت الفيلم ديالي documentaire مع جون روش، اللي واحد الراجل كبير في ال documentaire، كان هو le maître du sujet ديالي. درتو على الشيخ الكامل الهادي بن عيسى الشيخ الكامل، وصورت في pendant كانت في 78، 1978، نهار المولود. كانت واحد ذاك الوقت مكناس والمغرب كانت فيه الجفاف، ما كانتش الشتاء. donc كانوا تقريبا 2 مليون ولا 3 المليون ديال الناس جاو نهار المولود يزوروا الشيخ الكامل، وطلع لي واحد الزهر باش صورتهم في ذاك الوقت. ومن تما وانا فوق ما تيكون شي مولود تنجي وتنحضر لسميتو، عندي علاقة مع ولاد و les descendants ديال الشيخ الكامل، وبقات عندي واحد العلاقة معاهم. ملي قالوا لي راه الفيلم ديالك غادي يدوز في المهرجان ديال عيساوه، صبت واخا الفكرة الفيلم ديالي ما عنده علاقة مع الدقة العيساويه ولا مع العيساويين، واخا في واحد le moment ديال واحد la transe مني قتلوا واحد الخائن، دخلوا في واحد la transe هذيك تيشطحوا داكشي، خرجوا واحد l'émotion proche ديال عيساوه وديال ال soufisme في الفيلم. ولكن انا فرحت بزاف، وعندي حاجة اللي بغيت نقولها هي مهم، خص مهرجان مكناس خصها تشد في هذا المهرجان ديال العيساوه و développer، يولي مهرجان كبير ويعطيه واحد الطابع دولي، وتكون فيه واحد la fusion، يشدوا عيساوه مع des jeunes بحال دابا اش كاين. كانوا داروا واحد الوقت واحد الغنية على عيساوه دارت في العالم كله. تنظن انا la fusion، حيت la différence كبيرة ما بينها شنو دار ال festival ديال الصويره ديال قناوه، ولا مهرجان اكبر من المهرجانات في العالم. واخا ما تنقارنش انا عيساوه مع قناوه، عيساوه عندهم من الصوفية وداك الشيء، عندهم واحد la philosophie وواحد ال langage اللي ما تندويوش عليه بزاف. تنظن انا هذا هو يكون الا كاين شي conseil ولا شي هضره اللي تقال مالين ال festival، هي يردوه دولي بواحد الكبرى. déjà حضرت لشي حوايج مهمين، وتكون فيه واحد la fusion ما بين des jeunes باش يمكن يدوز واحد le relais ما بين الناس ديال عيساوه ومع la jeunesse اللي طالعه. وتنظن يدخلوا فيه يمكن des instruments modernes ولا شي حاجة، حيت هو la philosophie ديالو كبيرة بزاف وما معروفاش الى خرجتي من العالم العربي. وتنقول يمكن هي تونس وليبيا ولا شي حاجة. انا تنظن خصو يمشي يولي دولي، وهذه تنظن ça doit être le travail ديال الناس ديال المهرجان، وتنظن هما غاديين في هذا المطار. شكرا.